سلام البنات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم جوج سلطات، نقدم لكم القرعة مشرمله وغنقدم لكم الروز بالخيزو محكوك، راهم كيجيو زوينين ولذاذ في نفس الوقت. ندوزو لطريقه التحضير. عندنا هنايا نص كيلو ديال القرعة الخضراء اللي كنكونوا مقطعين طريفات، عندنا جوج فصوص ديال الثوم، عندنا قزبر ومعدنوس، عندنا العطريه، كنحتاجو شوية ديال الملحة، نص معلقه صغيرة ديال الابزار، نص معلقه صغيرة ديال السكينجبير، نص معلقه صغيرة ديال الكمون، كنحتاجو معلقه صغيرة ديال الطماطم مركزه. من بعد ما كملنا العطريه ديالنا كنحركوها شوية، كنزيدو الزيت، كنجيبو جوج معالق كبار ديال الزيت كنزيدوهم، كنديو المقله ديالنا فوق البوطه، كنبقاو نشحرو في هذيك القريعه ديالنا حتى كتشحر لينا مزيان، كتدخل لينا فيها ديك العطريه وديك الربيع والثومه، كنبقاو نحركو فيها حتى كندخلوهم مزيان في ديك القريعه. من بعد نزيدو عليها الماء صافي، وكنغطيو عليها وكنخليوها طيب. ندوزو للطبق الثاني. عندنا مقلة فيها جوج خيزوات محكوكين، معلقه ديال الزبدة، نص طامة ديال البنه، قزبر ومعدنوس، كنديرو معلقه صغيرة ديال الكمون وكنشحرو كلشي حتى كيتشحر لينا داك خيزو ديالنا مزيان. من بعد كنضيفو عليه الروز اللي كنكونوا دايرين زلافه ديال الروز، جوج زلايف ديال الماء وشوية الملحة، وكنسلقوه وكنصفيوه. دابا القرعة ديالنا بعد ما طابت راه هي وجدات، الروز ديالنا حتى هو بعد ما وجد صافي كنطفيو عليه. هما الاطباق ديالنا بعد ما وجدوا، القريعه ديالنا راها طابت، ما كياخذوش منا بزاف الوقت، القرعة راه دغيا كطيب، الرز هو راه دغيا كيطيب. كنتمنى منكم تشتركوا في القناة، شكرا على الدعم ديالكم، شهية طيبة.